السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم وصفه هايله تاع لي ساندويتش. يجيو بزاف بنان. لاباط تاع الخبز تاعهم تجي روعه خفيفه ليبونج كيما ليبونج وكيما الريشه، ويجوا خير من تاع الشري بمليون مره. هكا نديروا حاجه مره على مره باش نفرحوا وليداتنا. راكم عارفين يملوا هكا من القعد تاع الدار وفاني من الاكل الصحي، باسكو هما ما على بالهمش بالاكل الصحي. ما يبغوش هذيك الماكله اللي تجي ناقصه فرامج، ما يبغوش الماكله اللي تجي ناقصه من الليدم. راكم عارفين الدراري ما يبغوش غير الخضره برك. المهم مره على مره ندير لهم حاجه نفرحوهم. شاركت معكم فاني بعض الاطباق اللي كنت رفقتها مع هاد لي ساندويتش. نتمنى تعجبكم هاد لا فيديو، نتمنى تفيدكم. وبلا ما نطول عليكم ما تنساوش الصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونتمنى لكم فرجه ممتعه. لهذا الوصفه نبدا بالعجينه تاع الخبيزات. هي الاولى بتخمر ونسحق فيها كاس ونص تاع الحليب اللي يكون دافي، ما يكونش سخون وما يكونش بارد بزاف. عبرت بالكاس هذا تاع 250 مليلتر، ولا ما كانش متوفر عندكم كاس بهذه السعه ممكن تعبروا باي كاس يكون عندكم. برك الكاس اللي تعبروا به الحليب هو نفسه اللي تعبروا به الزيت والفارينه. وراح نستعمل البيتران، وإلا ما كانت متوفره عندكم ممكن تعجنوا هذه العجينه غير بيديكم. كما شفتوا درت نص مغرفه تاع السكر مع مغرفه كبيره تاع الاكل معمره مليح. خمرت الخبز وخلطتهم مليح مع بعض. هنا الا كان الحال بارد ممكن توصلوا حتى لمغرفه ونص تاع الخميره. خليت هذيك الخميره تفعل شويه ودرت مغرفه كبيره تاع الاكل معمره مليح زبده في نفس الكاس اللي كنت عبرت فيه الحليب. ونكمل نعبر بالزيت، نكمل نص عبر بالزيت. صافي هنا عندي نص عبر تاع ليدام خليط ما بين الزبده اللي تكون طريه والزيت. نفرخهم على هذاك الحليب والخميره والسكر. هاد الخبيزات يجوا هايلين، يجوا خفاف، والله ما تامنوا اللي خدمتهم في الدار يجوا كيما المشريين ولا خير منهم. درت الملح، العبر تاع الملح يبقى على حسب الذوق. ودروك نبدا نعبر في الفارينه. درت الكاس الاول راح نغربلها. هاد العجينه ممكن راح تدخل لكم فيها حتى ربع كيسان تاع الفارينه على حسب الفارينه اللي تستعملوها. كما شفتوا درت 2 كيسان يكونوا ممسوحين، ما يكونوش معمرين بومبي. وهذا الكاس الثالث. نخلط ونشوف الا كانت خصتني الفارينه نزيد. هاد العجينه ما تكونش يابسه بزاف وفاني ما تكونش طريه بزاف تتلصق. دروك حنزيد نص كيس تاع خميره كيميائيه مع الفارينه. نكمل نخلط حتى كي تدخل هذيك الفارينه كامل في السوائل. راهي تبان لي العجينه بلي مازالت مخصوصه الفارينه. راح نزيد نعبر كاس ونديرو غير بشويه. انا هنا في الحق زدت كاس غير ربع بصح هكاك وجاتني العجينه شويه ناشفه. من بعد كي كنت ندلك فيها من بعد تشوفوا جاتني شويه ناشفه. زدت لها شويه تاع الحليب. نتوما في الاول ديروا 3 كيسان ومن بعد زيدوا غير بالربع حتى كي تلم عندكم لاباط. راح نعبر هذيك الفارينه اللي بقات لي في الصفايه ونشوف شحال بقى لي 4 كاس. صافي كما قلت لكم درت 3 كيسان كاملين يكونوا ممسوحين وكاس غير 4. ومن بعد تشوفوا بلي العجينه شويه كانت يابسه وزدت لها شويه تاع الحليب. هي نورمالمون تجيني 3 كيسان ونص، تجي هذيك هي. كما قلت لكم هاد العجينه ماشي لازم تستعملوا البيترا، ممكن تخدموها غير بيديكم. قلبت العجينه صرت شويه متماسكه. هنا زدت لها شويه تاع الحليب واحد 2 مغارف حتى 3 مغارف كبار تاع الاكل. وكملت دلكت العجينه مليح. ها هي شوفوا كيفاش تكون في القوام تاعها. دلكوها شويه باش تجيكم رطبه. نحيها من الغيسيبيون هذا ومباشره راح نقسمها لوحدات. راح تعطيني 8 وحدات. الا كان بغيتوا تصغروا لي باغيت تاعكم ديروا 8، والا كان بغيتوا تكبروهم شويه ديروا 6. انا حنقسمها على 8 ونشكلها كرات ونغطيها نخليها ترتاح. وفي هذا الوقت نروح نوجد الحشو. نسيي كيفاش ندير الكرات يكونوا متساويين.
بالنسبه للحشوه راح ندير لي فخيت مع الشلاضه مع الخبيزه تاع الفيونداشي. هنا كان عندي شويه تاع الفيونداشي حوالي 500 غرام، قطعت عليه شويه معدنوس مع نص حبيبه تاع بصل. انا هنا استعملت البصل الاخضر، نقطع هكا البصل مكعبات يكونوا صغار، من الاحسن ترققوا البصل، ولا كان تبغوا ديروا ثوم ممكن ديروا سنه ولا زوج. قطعت هذاك البصل ورققته مليح. دوك نزيد عليه شويه تاع الزيت، ما نكثرش بزاف بهاد الخبيزات ما يجونيش ناشفين باسكو حنشويهم ما نقليهمش. درت الكمون ونزيد معاه الفلفل الكحل، وندير شويه تاع العكري، الفلفل العكري مع شويه تاع الهريسه. الا كان ما تبغوهمش يجوكم حارين ما ديروش، ممكن تستغناو عليها. وندير الملح، انا هنا في الاول نسيته ومن بعد فكرت ودرت. نخلط هذه المقادير مليح مع بعض، شغل ندلكهم في يدي حتى يتجلسوا لي كاع المقادير مع بعضهم بعض، ومن بعد نشكلهم خبيزات، نديرهم خبيزات اوفال بيجوني ملاح في الخبزه هكا من الداخل. في الحشو هنا كما شفتوا درت الملح على حسب الذوق. بعد ما خدمت هذيك الكفته مليح ودخلت فيها هذوك التوابل، ديت هكا كميه تاع الفيونداشي وشكلتها هكا اصابع، ومن بعد نخبزهم بيعطوني الشكل بيضاوي. نكمل كاع نشكل الكفته اللي عندي بهذه الطريقه، نغطيها بالبابي فيلم، ندخلها الفريجيدار، نخليها حتى كي تشرب مليح من هذوك التوابل وتدي البنه تاع البصل. وفي هذا الوقت تكون العجينه ارتاحت، مانيش حنخليها ترتاح بزاف. هنا يا ربي خليتها ارتاحت واحد 10 دقائق، غير حق ما خدمت هذيك الكفته برك. ديت الكره الاولى تاع العجين وحليتها فوق طاوله العمل بلا ما نرشها بالفرينه ولا ندير لها الزيت. هذه العجينه ما تلصقش كما قلت لكم، ما ديروهاش جاريه بزاف، ماشي كما تاع مطلوع الكوشه ولا تاع خبز الدار، وفاني ما تكونش يابسه بزاف. حليتها هكا بالطول ومن بعد نبدا نرولي فيها، بصح ما نزيرش ما بين هذوك الطبقات باه الخبز ما يجينيش ملكد. ونشكلها هكا على شكل حربوش، نديرها كيما البسكوي غولي ونزير مليح على هذوك الطراف وعلى هذيك الفتحه، ومن بعد نبقى هكا نرولي فيها ونرققها مع الجناب بتعطيني الشكل تاع الباغيت صغير ما يكونش كبير بزاف. نحطهم في السنيوه ونكمل كاع نشكل العجينه اللي عندي بنفس الطريقه. هنا بعد ما كملت وشكلت العجينه حطيت الخبيزات في سنيوه اللي تكون فيها بابي كويسون، ونخبزهم شويه باه ما يجونيش عاليين بزاف، ما تجيش فيهم القلبه بزاف، ونغطيهم ونخليهم حتى كي يخمروا. كي نشوفهم ضعف الحجم تاعهم نطيبهم في فرن اللي يكون مسخن مقبل على 200 درجه. كي ندخلهم للفوق نقصلو نديرو على 180. قبل ما ندخلهم هنا نمسحهم بالماء، غير بالماء برك بيعطي لهم لون احمر شباب. ممكن نديروا لهم البيض، ندير لهم مسحه خفيفه تاع الماء وندخلهم للفوق، نخليهم حتى كي يطيبوا يتحمروا يدوا لون شباب. وفي هذا الوقت حنقشر البطاطا ونقطعها هكا عادي، بطاطا نديرها اصابع ونقليها، نملحها ونقليها. وراح نرفق هذا لي باغيت ولا هذا لي ساندويتش بشلاضه عاديه تاع الورق. قطعت عليها حبيبه تاع طوماطيش تكون متوسطه في الحجم تاعها، قطعتها هكا مكعبات بعد ما قشرتها. وراح نزيد نقطع على الطوماطيش نص حبيبه تاع الخيار حتى هي نقطعها مكعبات، ونزيد نقطع نص حبيبه تاع البصل غير كثروا في الشلاضه يعطي لها بنه هايله. ميم الا ما كنتوش تاكلوه بصح هو اللي يبنن الشلاضه، ما في هذا الوقت من الأحسن تاكلوه، راه يزيد في المناعة ويبدل الدم. نقطع هكا البصل مكعبات. وبالنسبه لافينيغات ديت مغرفه كبيره تاع الاكل خل مع 3 مغارف تاع الزيت، شويه تاع الملح وشويه تاع لا موطارد، خلطتهم مليح مع بعض وسقيت الشلاضه بلافينيغات. درتها في الفريجيدار خليتها بردت، ما كانش عندي زيتون باش نزينها. المهم كي نروح نقدمها ندير لها خطوط تاع المايونيز. وهنا راح نخدم عصير بزوج حبيبات تاع التشينا ونص حبه تاع البنان. هذا واش كانت عندي فاكهه في الدار وقلت نديرها جو خير غير هكا ما تكفيناش. المهم قشرت هذيك الحبيبه ولا نص حبيبه تاع
البنان درتها في الطاسه تاع الروبو ولا البغا ميكسور. زدت قطعت هذيك التشينا بعد ما قشرتها، الا كان فيها العلف تنحو. راح نزيد ثاني نص حبيبه تاع الليم قشرتها نحيت لها العلف وزدتها فما مع الفواكه. زدت 2 مغارف كبار تاع الاكل سكر، ما تكثروش بزاف السكر. درت 2 مغارف كبار وماهمش معمرين مليح. درك نميكسي كلش مع بعض حتى نتحصل على خليط اللي يكون رطب. وراح نزيد 2 كيسان حتى 3 كيسان تاع الماء على حسب الذوق تاعكم. الا كان تبغوا العصير تاعكم ثقيل زيدوا غير شويه تاع الماء، ولا كان تبغوا خفيف زيدوا ديروا 3 كيسان ولا. المهم القوام تاع العصير يبقى على حسب الذوق تاعكم. هنا بعد ما رطبتهم مليح نزيد الماء ونزيد نميكسيهم شويه وندخل العصير الفريجيدار نخليه يبرد حتى الوقت اللي نروح نقدموه. هنا الخبيزه تاعهم قريب يطيبوا. بقى لي درك نطيب غير هذاك الفيونداشي. البطاطا قليتها درك ديت هذا الطاجين حطيته على الجهه هذه تاع الشوا. درت فيه شويه تاع الزيت ما كثرتش بزاف عفوا. مشيت هذيك الزيت هكا بالبانسو. خليت الطاجين يسخن مليح ونحط هذوك الخبيزات نخليهم حتى كي يتحمروا من التحت ونقلبهم نطيبهم على الجهتين. كنت وجدت كلش، قليت البطاطا قليت ولا شويت هذوك الخبيزات تاع الفيونداشي وزدت معاهم حبيبه هكا تاع المرقاز باسكو واحد من ولادي ما يبغيش الخبيزات هكا تاع الفيونداشي يبغيهم بالمرقاز. وفاني وجدت شلاضه قطعت نص حبيبه تاع بصل هكا دي رونديل. كان عندي فاني الفرماج هذاك تاع لي ساندويتش وجدت لاصوص الجيريان مع شويه مايونيز. المهم كانوا عندي كاع شويه في الدار استعملتهم. ها هو الخبز شوفوا شحال يجي خفيف جا هايل. صدقوني يجي بزاف خفيف ريشه ويجي بيض كيما القطن من الداخل. حليت لكم هكا الخبزه باش تشوفوا كيفاش تجي من الداخل. درت فيها شويه تاع لاصوص الجيريان هذه في الحق تاع الشري. اللي ما عندهاش في الدار ممكن تشوف الوصفه كنت حضرتها من قبل. وصفه هايله وتجي بزاف بنينه كيما تاع الشري ولا خير منها. تصيبها في الوصفه تاع التاكوس. مشيت هذيك لاصوص الجيريان فوق الخبز ودرت شويه تاع شلاضه ورق وندير هذوك الخبيزات تاع الفيونداشي. ندير 2 في كل خبيزه كندير 2 تاع الفيونداشي. ممكن هنا ديروا البطاطا. انا في الحق نورمالمون ندير ماشي ممكن نورمالمون ندير بصح نسيت في الاول حتى خدمت 2 بعد فكرت اللي نسيت كاع البطاطا عاودت درت فيهم. درت هكا البصل اللي كنت قلت لكم قطعته دوائر. استعملت البصل الاخضر وقطعت هكا حبيبه تاع الفرماج من هذو تاع لي ساندويتش. قسمت الحبه على 2 درتهم فوق الفيونداشي. كما قلت لكم ما تنساوش البطاطا ما ديروش كما درت انا. كي يكونوا هكا الدراري واقفين عليكم تكونوا تخدموا لهم في حاجه كيما هذه يبغوها. انا اصلا وهما اللي طلبوا لي ساندويتش ولا يقلقوا فيا ومع التصوير راكم عارفين. راح نزيد هاد الحبيبه قدامكم نديرها بالمايونيز. مشيت هكا المايونيز نزيد ندير شلاضه تاع الورق ونزيد البصل هكا دوائر. ندير خبيزات هذو تاع الفيونداشي ندير 2 حبيبات. نزيد فاني الفرماج. الا ما كانش متوفر عندكم هذا ممكن ديروا تاع المثلثات فرماج طري ولا ديروا الفرماج رابي. ديروا الحاجه اللي تكون عندكم في الدار سهلوها على رواحكم ما تصعبوهاش بزاف. دائما الحشو يبقى اختياري. وفاني درت هكا انصاف دوائر تاع الطوماطيش. نزيد نعمر حبيبه امامكم نخليكم تشوفوا الصور من بعد نشوفوهم في صحن تقديم ان شاء الله.
ها هما الخبيزات ولا لي ساندويتش بعد ما كملت وعمرتهم. شوفوا شحال راهم يشهوا، راهم يغيروا لي كولور تاعهم وجاو بزاف بنان. الخبز تاعهم جا هايل خفيف، والله ما تقولوا بلي خدمه تاع الدار. تحسبوا هذاك تاع الشري اللي بالمحسنات وبهذوك الاضافات حاجه نقيه تاع الدار تفرحوا بها وليداتكم. يجي بزاف بنين ولا يجوا بزاف بنان هاد لي ساندويتش مع هذا الجو اللي راني معتمدته. هذا شحال كي تكون عندي الفاكهه هكا قليله نميكسيها ندير لها غير شويه تاع السكر، ما يجيش حلو بزاف. ممكن كامل تستغناو على هذاك السكر. وشلاضه كيما قلت لكم زدت لها غير خطوط تاع المايونيز وقدمتها حتى هي جات بزاف بنينه. وكان هذا هو عشانا. شوفوا نقسم هذا الساندويتش باش تشوفوا كيفاش يجي من الداخل، جا روعه ما يشبعش. نتمنى تجربوا هذا الخبيزات، ممكن ديروهم هكا بالطول ولا ممكن ديروهم خبز البرجر. نتمنى يكونوا عجبوكم. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم والى الملتقى ان شاء الله.